عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 877، وعنوانها: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. في عصر الخلفاء الفاسقين الأمويين والعباسيين اكتنزوا الأموال، وكانت الأموال هي عبارة عن الدرهم والدينار، يعني الذهب والفضة والجوهر إلى آخره. وكانوا يعطونا منها بقى الجواري بتاعتهم، ويعطونا منها الأعيان بتوعهم، الملأ، القادة والولاة إلى آخره، والشعراء والمغنيين. لكن الفقهاء كانوا محرومين من عطايا الخلفاء، وكانوا عايشين معظمهم في حياة بؤسية، فنظروا إلى الذهب والفضة الذي يعني يكتنزه الخلفاء، وحكموا بأن استعمال الذهب والفضة يعني حرام، وبالغوا في هذا وقعدوا يلعنوا الذهب والفضة. ونسوا أن الله سبحانه وتعالى قال، طبعا عملوا أحاديث وبتاع والحاجات الشغلانة بتاعتهم دول، لأن هم لو قالك ده حرام كده بس لا، لكن لما قال رسول الله ويعملها حرام خلاص خلصت. احنا ربنا سبحانه وتعالى قال: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل يا الذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. الآية حاسمة، ودي هي حتى في سورة مكية. طبعا جاءت تفصيلاتها فيما بعد، يعني في السور المدنية، يعني حيث احتل التشريع يعني معظم السور المدنية أو بعض السور المدنية. سبحانه وتعالى يقول عن الذين حلال: قل هي الذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. يعني التمتع بالزينة، يعني الذهب والحرير والجواهر، هي في الحياة الدنيا للذين آمنوا ولغيرهم، لكنها في الآخرة ستكون خالصة لأصحاب الجنة. وده ربنا قال يعني عن نعيم أصحاب الجنة: جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وطبعا حرموا الذهب والفضة والتختم بالذهب والفضة ولبس الحرير وكل هذا العك والهجس HGS هجس. وربنا سبحانه وتعالى: الذين آمنوا وصلحت لنا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار، وحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق. الكهف الآية 30. والجماعة لما جم وحرموا، الجماعة الفقراء لما جم حرموا الذهب والفضة، ما كانوش يعرفوا إن في حاجات أغلى من الذهب والفضة، اللي هي اللؤلؤ والجواهر والماس والحاجات اللي هي بتطلع من البحر، الدرر والحاجات دي. وربنا سبحانه وتعالى نص على أنها حلال، بل امتن جل وعلا على الناس. قالوا من كل عن البحر: ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها. ولسهر فاطر الآية 12: ولسهر البحر تأكلون لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. النحل الآية 14. يعني إذن هو حلال إن أنت إذا تاكل اللحم الطري بتاع السمك، وإنك أنت تاخد بقى الإيه، الحاجات اللي موجودة في البحر اللي هي الدرر والجواهر، وبالتالي إذا كانت موجودة في البحر في البر برضو لك أن تستعملها. لكن هو إيه بقى حدود الاستعمال المباح؟ اللي هو عدم الإسراف. لأن ربنا سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. ولا تسرفوا هنا جاء في كل حاجة، في الأكل وفي الشرب وفي اللباس وفي الزينة. المفروض بقى إن الناس تتزين بالذهب، تتزين بكذا، تتزين بكذا. ايه حدود الزينة؟ حدود الزينة لو انت تقدر تشيله، يعني مش هتشيل مثلا 4 كيلو ذهب وتحطهم على قفاك، او تحط في ايديك مش عارف ايه، انت عملت كده الناس هتضحك عليك.
يعني هي إذا الزينة اللي هي مباحة، اللي هي لا إسراف فيها، هو ما يعني تحمله الأصابع، ما يوضع هنا إلى آخر كده، فده اللي هو مباح. واحد بقى أو واحدة بقى تكون حاطة بقى مجوهرات قد كده، وحطها في الصالون، حطها في النيش، حطها في دواليب، حطها في خزنة في البنك، هنا بقى ده الحرام. هنا بقى اللي هو كنز الذهب والفضة. والكنز معناه إيه؟ الكنز معناه عدم الاستعمال. الله سبحانه وتعالى بيجعل الثورة والموارد في الثورة في الثروة أن تدور، أن تستعمل، لكن بتستعمل بتجيب ربح وبتشغل ناس، والناس بتعمل إنتاج، والإنتاج بيزيد وبيشتري وبيبيع إلى آخره. لما تيجي أنت تحط الذهب والفضة، والذهب والفضة طبعا دول بيرمزوا للعملة في عصرنا، لما تيجي وتحطها وتكنزها، أي تمنعها من الاستعمال والتداول، يبقى أنت بكده بقى ينطبق عليك قوله سبحانه وتعالى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في السبيل فبشرهم بعذاب أليم. ده مهم جدا، لأن كما قلنا بقى الجماعة اللي هم بيحطوا الذهب تحت البلاطة، وبيحطوا الذهب في خزنة هنا أو خزنة هناك، أو الواحدة اللي هي عندها مساغ ذهب كبير قوي، وبعدين بتقعد بقى تغير فيه، النهارده تلبس دي كذا وبكره تلبس دي كذا، وحواليها بقى الناس الغلابه اللي بياكلوا من الزباله، دول بقى ينطبق عليهم يعني يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. انت لو هي او لو انت او هي بتعمل خير، يبقى اذا الجزء الزائد عن الحاجة ده تنفقه في سبيل الله. عندك وحواليك ناس كتير، اللي عايزة تتجوز ومش عارفة تتجوز، اللي عايز يتجوز ومش عارف يتجوز، اللي سكنه واقع ومش لاقي سكن، اللي أطفال الشوارع، الطلبة الفقراء المحتاجين المجتهدين اللي مش لاقيين مش عارفين يكملوا، الجوعى المساكين السائلين إلى آخره. ده كلهم ناس عايزين إنفاق عليهم من يعني مما تملك، من اللي انت بتكنزه من الذهب والفضة او من العملات. طبعا في واحد يقول لك انا مش بحط كده، انا حاطط في البنك. ماشي، احنا قلنا ان الايداع في البنوك والفوائد في البنوك حلال، لكن ما يخرج ان البنك بياخد الفلوس دي وبيشغلها، وبيشغلها في مصانع، والمصانع بتشغل ناس، وبيعمل فيه رواج في السوق وازدهار في السوق. انت بقى الذي يعني لابد ان تخرج الزكاة. تخرج زكاة ازاي؟ نوعين. يعني المال اللي انت معاك دولارات او جنيهات او ريالات او اي حاجه، انت حطيتها، يعني جالك مثلا مليون دولار او مليون ريال، انت بين امرين: اول ما جالك تروح مطلع السرقه بتاعته، طلعت السرقه بتاعته، يبقى خلاص اصبح ده المال ده قد تمت التزكيه عنه ماليا. لو جه بعد كده وبتطلع منه فايده، مش عليك حاجه. اذا حبيت تطلع منها، تبقى انت طبعا من الابرار المقربين السابقين. انت حطيت الفلوس في البنك وبيطلع ارباح، وبيطلع بقى من الارباح بقدر يناسب قيمه القرض اللي انت، قيمه الايداع اللي انت حطيته في البنك. لكن اهم شيء ان انت طالما بتضع فلوسك في البنك، يبقى ده حلال، ولابد يعني ان تخرج عليه الصدقه. واحد تاني معاه فلوس وقال لك يعني انا هشتري شقه واجرها. طيب احد امرين بقى: اذا اول ما جات لك الفلوس تطلع عليها الزكاه بتاعتها، ده ماشي اوكي. بعد كده الايجار اللي بيجي لك كل شهر من الشقه، او اشتريت عربيه والربح بتاع العربيه بتطلع عليه، يبقى طالما ان انت دفعت من الاول الحق بتاع ربنا سبحانه وتعالى في المال قبل ما تشتري الشقه او تشتري العربيه، وإذا بعد كده ما ياتي اليك من ايراد ليس مطالبا بان تخرج عنه زكاه. إذا أخرجت عنه الزكاة، يبقى أنت من الأبرار السابقين المقربين. فإما أن تخرج الزكاة عن المال اللي يجي لك مرة واحدة، أو أنك أنت تودعه في بنك أو تستثمره وتطلع الحق بتاعه من الاستثمار، وفي هذا خير وفي هذا خير. لكن الذي لا خير فيه على الإطلاق أنك أنت تكتنز المال، سواء كان مالا عاديا بقى تحطه تحت البلاطة، او يكون ذهب وفضه بقى وتحوله لذهب وفضه. يقول لك يا عم الناس ما فيش فيه امان دلوقتي للحاجات ديت الى اخره، فتروح حاططها في محفظه، او يعني في تعملها في بنك، تعملها في كذا في كذا. هذا كنز
للذهب والفضة، وهذا عقابه شديد عند الله. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الأساس القرآني وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.